أنا بس في سؤال أخير في القضية عايز أسأله وأطرحه للحكومة من أكبر مسؤولين إلى أن تنتهي بصغار التنفيذيين. إذا كانت هناك تنمية في مصر وهذا المكان من أحد الأماكن المرصودة من قبل خطط الحكومة في التنمية من حيث التنمية البشرية أولاً، والتنمية الزراعية والاقتصادية والتجارية بمسمياتها كلها، أنتوا هتجيبوا مين؟ ومين أولى ناس تجيبوهم؟ وهل هناك تعارض ما بين أكبر رأس في الدولة اللي هو رئيس الجمهورية اللي هو أعلن إن هذه المنطقة الأولوية المطلقة فيها للنوبيين وبين الناس اللي بتنفذ القرار حاليا؟ ده سؤال بطرحه للحكومة. وهل هناك تعارض ما بين أكبر رأس في الدولة وما بين الأجهزة التنفيذية اللي بتنفذ؟ هذه الرسالة رسالة غير واضحة المعالم، والنوبيين بيطالبوا بحاجة واحدة بس، إن لو هناك تنمية في هذا المكان ولو هناك أحقية لأي صنف من البشر فهم أولى ناس موجودين في المنطقة بكل الطوائف، وليس اختزالا في عملية المغتربين وأخذ الحقوق بالنسبة للمساكن المغتربين و 3500 فدان. هذه نظرة ضيقة جدا من الحكومة لنظرية الملف النوبي والقضية النوبية عامة. إذا كان هناك تنمية بالمعنى الحقيقي فيجب أن يكون النوبيون هم حاملي الشعلة في هذا المكان لكي تنطلق تنمية مصر من جنوبها. واحنا بنعتبر ان الجنوب هي البوابة الأساسية لمصر عامة لإفريقيا، وده الامتداد الطبيعي لتنمية مصر مستقبلا، والنوبيين هم حراس هذا المكان وهم أولى ناس يحافظوا على هذا المكان وينموا فيه، لأن ده بتاعهم أصلا، وأي واحد مقتنع ان ده مسقط رأسه وبلده ومكانه هو أولى واحد يحافظ عليه من الغريب. شكرا.